متابعي قناة فامارس تي في، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. تستضيف ميسة باديس في برنامج ضيفنا على كيفنا هذا الأسبوع الإعلامية التونسية مريم بن مامي، وظهرت هذه الأخيرة في الإعلان التشويقي للبرنامج مهاجمة الإعلامي التونسي عبد الرزاق الشابي، وصفة إياه بعدم احترافه للتنشيط. كما هاجمت كذلك الإعلامية عربية حمادي وقالت: شكون هي عربية حمادي؟ ما نعرفهاش أنا، مش مطلوب عليا نعرف عباد تجبد الدجاج من الساك، لا ماناش زملاء. وعبد الرزاق الشابي ما نعرفش كيفاش يعمل في المشهد الإعلامي، أما لا يلزم يبدل ال look متاعو شوية متاع عبد الحليم وفاه، ما يعرفش ينشط وما يعرفش يقدم، برا يزيه خليه في الدموع والبكاء. وانت عز المشاهد ما تنساش الاشتراك في القناة باش يوصلك كل جديد.